آله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه سلموا تسليما ربنا تقبل منا الفاتحة إلى روح النبي المكرم صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربنا تقبل منا الفاتحة إلى روح النبي المكرم صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ऐ बारे अल्लाह परवरदिगार आलम जितने भी कुरान कलाम पाक की तिलावत की गई दुरूद शरीफ की तिलावत गई सूरह इखलास की तिलावत की गई मेरे मौला जो भी आज नमाज जितने भी जिक्र अस्कार किया गया मेरे मौला तेरी बारगाह में होते हुए हुजूर पाक अलैहि सलातो व सलाम तमाम सलात व सलाम तमाम